بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أحبتي في الله. بديت لكم وأنا مع قططي. نضنا الصباح لقيتهم دايرين حالة فوضى، والقطة الجيران لقيتو طلع على الشجرة وهبطنا على الدروج كالعادة، وهما كل دايرين به حابين يطلعوا هما تاني. المهم كي نحل الباب نلقاه هرب زاد طلع، هبلني هو وياهم وهما حابين يطلعوا هما تاني. المهم عقبت النهار الصباح هذا كامل وانا غير معاهم هما. باه نهبط هذاك القط محبش يهبط، وهما كل يتجمعوا باه يطلعوا شيطوني. ومن بعد قفلت عليه الباب وخليته وعيطت لهم هما باه يفطروا هكا باه ينساوه شوية. بس رحت انا نحل عليه نلقاهم كل جاو تجمعوا كالعادة. سبحان الله كل يشتي وهو تاني يشتيه مسكين، مقدرش يفارقهم، يخلي دارهم ويجي طول عندنا، يعني ولا حيرة سبحان الله. كون ما جاوش عندهم ماليه كون انا تبنيته هو تاني معاهم، الله غالب. بصح لوفي ما يشتيهش، ما يتفاهمش هو وياه، خلاص قعدوا السيام زي بعضها. ما نعرف هو غير من لوفي ولا لوفي غير منه. لوفي مسكين مازال صغير، هذاك هو كبير. المهم درت لهم الفطور وحطيت لهم، شريت لهم هادو الصحونه تاع l'inox، خطر عليها قلت لنا الطبيبة لازم تبدلوا لهم الصحونه باه ما ديروا لهمش البكتيريا في فامهم. لوفي شريت له الصحنه هذيك المتوسطة، وهما شريت لهم هذيك الصحنه الكبيرة. وميشو الدلوع، ميشو اصلا ميشتيش ياكل معاهم ويدلع بزاف على الماكلة. شريت له هذيك الصحنه خطاه ياكل ويروح وزيد يرجع زيد ياكل، ياكل ببساله هكا. بصح لوفي يشتي ياكل، وهما تاني يشتيو ياكلوا مع بعضهم، اما ميشو ميشتيش ياكل معاه. ولوفي تاني ما يتفاهمش معاهم، درت لهم وحدهم. هنايا بعد ما فطروا هما وفطرنا حنايا déjà، parce que انا كملت الفطار وكامل ولميت الدنيا، نلقاهم déjà طلعوا في الشجرة وبداو يتعايطوا، وبيشا طلعت في الطاقة وقعدت وحبت تهبط على الدروج. قفلنا لهم الدروج من هيبة ما يهبطوش عليه، قلت لها كما طلعتي على الشجرة هبطي على الشجرة، وما هبطوا بصح هي ما قدرتش تهبط. المهم ضربت عليها النحو وخليتها حتى هبطت وحدها. انا اللي هنا درت الكوكا هذه درتها للغدا اليوم، هذا غير مع القطوط ومع الماكلة. بارد الحال، قلت ما عندي وين نخرج وين نروح. المرة الجاية نحط لكم الفيديو صح، جات بنينه تهبل تهبل. ومن بعد كي كملنا الغدا تغدينا وصلينا وكامل، لهنا جيت باه نخدم سما شغالي هكا يدوية. قلت قيلولة، ما كانش قيلولة في الصيف، بصح دوكا ما نقدرش ناخذ قيلولة. اما القطط يشتيو ياخذوا قيلولة، يجيو يتجمعوا معايا ويرقدوا قدامي، وبيشا دايما ترقد وتحل وتخرج لسانها، عندها رقده صحة spéciale. وفي العشية هكاك جاونا الضياف، طيبت قهوة تقهوينا معاها، جاتنا ضيفه وبقينا نحكيو هكاك. ولوفي كي يشوف الكاطو يحوال يموت على ال mille-feuille وال gâteau، حاجة حلوة فيها الشوكولا يموت عليها. المهم ما يخلينيش خاص نقعد normal، يصمت عليا القعدة. لا درت كاطو يجي قدامي، ولا عدت ناكل فيه حاجة تاع حلاوة ولا شوكولا يجي قدامي، يضحكني ويوالف بالغرباء normal. مش كيما الاخرين يخافوا من العباد، كي يشوفوا واحد غريب هكا دخل للدار شوية يهربوا منه قدام، ما يقعدوش معاه حتى يولفوا به. اما هذا normal يقعد هو في الطابله الاول. المهم بعد ما تقهوينا وكامل وكلش، طيبنا العشاء، طيبت اختي العشاء، تسمى تعاوننا هكا مع بعضنا وتعشينا، حكمنا ضيافنا تعشاو. ومن بعد في الليل قالوا لنا نروحوا، عيينا فيهم ما حبوش. المهم عقبنا يعني كما نقولوا يوم امسية يعني روعه. دوكا الايامات الخريف قصيرة بزاف، ليلي تعدي بصح الليل يجي طويل. لهنا نعطيكم بعض الوصفات اللي درتها من قبل. درت الكاطو هذا تاع الروز، زعما خدمت الروز وكما نقولوا حنا ويبس وكامل وكلش. المرة الجاية نعطيكم الطريقة تاعو كيفاه. ومن بعد خدمت به هذا الكاطو، يعني جاي بنين بنين يهبل، ب super crème تاني جا هايل. وهنا تاني بعض اشغالي اليدوية اللي درتهم من قبل. هذه الايامات تاني مع الشجر ومع les vases تاع الشجر. المهم واش نقول لكم هذا يومي باختصار. تهلاو في روحكم وليلة سعيدة وتصبحون على خير، ولا تنسوا ذكر الله.